أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وعليكم السلام. ليلة من ليالي رمضان نجتمع فيها مع بعضنا البعض، نتذاكر ونتدارس لنكون إن شاء الله من الصائمين المحتسبين أجرنا إلى الله عز وجل. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين. كنا استمعنا لأخينا عاشور البدلفي، وقد أتى على عديد النقاط وهي ضرورية فيما يتعلق بعناصر هذا الدين عقيدة وشريعة، وسأتناول فقط جزئية مما كان قد ذكره في مداخلته. الجزئية هذه تتعلق بالإحسان في شهر رمضان. يعني نذكر الإحسان يا الأولاد، نقصوا شوية يا الأولاد. اسم حسن. الإحسان وخاصة في شهر الصيام. ما هو الإحسان؟ في أي مجال يكون. أمثلة من الإحسان فيما يتعلق بخلق الله عز وجل، وأمثلة من واقع المسلمين فيما يتعلق بالإحسان. هذه هي المداخلة في مجملها. إن شاء الله ما نطولوش، 4 دراج على أقصى تقدير قلنا، ولا لأن الوقت ما عادش يسمح. فإن شاء الله نبدأ بالتعريف للإحسان في المعنى المتداول والتقليدي إن صح التعبير للإحسان: أن تحسن إلى شخص، أي أن تعطيه جزءا من مالك يستعين به في قضاء شؤونه الحياتية. لكن بالمفهوم القرآني والتصور القرآني الإحسان هو الإتقان. والله سبحانه وتعالى كتب الإحسان على نفسه. إن الله كتب الإحسان على نفسه وجعله حتى في الذبح للحيوان خير. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح. حتى في حيوان مش تذبحوا يلزم تكون محسن، أي لا تؤذي هذا الحيوان. فما بالك فيما نراه الآن من اعتداء على أنفس بشرية لا نرى فيها أي مجال للرأفة وللرحمة. ورسولنا الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال العلماء: رؤوف صيغة مبالغة أي شديد الرأفة. وماذا تعني الرأفة في تفسيرهم لها؟ قالوا: هي دفع المفسدة. ورحيم صيغة مبالغة. وماذا تعني الرحمة؟ قالوا: الرحمة جلب المصلحة والمنفعة. ولهذا كان حريص بالمؤمنين، لا فقط أنه يدفع عنهم سوءا ومضرة، ولكن حريص أيضا على أن يجد له منفعة. ومنذ حين كنا نستمع إلى أنه هو القدوة، وما علينا إلا أن نقتدي به، لأننا إذا ما اقتدينا به كنا محسنين. والإحسان قمة ما يقوم به الإنسان من عبادات ومعاملات وأخلاقيات. هذا الإحسان. هذا الإحسان الذي أردنا أن نتحدث عنه ورد في آية قيل أو قال عبد الله بن مسعود فيها: هي آية مانعة جامعة، لو قالها الله فقط لكم لكفتكم. ونحن نرددها كل يوم جمعة على المنابر، وهي فعلا جامعة مانعة، لأنها اشتملت على الخير كله أمرا
واشتملت على الشر كله نهيا. الآية هي إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فقد جمعت الخير كله على مستوى الأوامر وجمعت على مستوى النواهي الشرور. ثم لما نرى الإحسان من حيث الترتيب في الآية نجده يأتي بعد العدل. قال المفسرون الإحسان هو قمة العدل، ليس العدل فقط وإنما أن تحسن في الأحكام، أي أن تطبق العدل في أبهى مظاهره وفي أعلى مراتبه. ونحن في شهر الصيام، فما هو الإحسان في شهر الصيام؟ الإحسان ليس فقط أنك تمسك عن الأكل والشرب، وإنما الإحسان في رمضان هو أن تكون العين ممسكة واليد ممسكة واللسان ممسك، أي كل الحواس يعني صائمة. وهذا ما قال فيه العلماء أن تكون صائما ختفما صائم مفطر ومفطر صائم وصائم صائم. فالإحسان إذن أن تكون صائما. إيش معنى صائم؟ صائم عن الأكل والشرب وكل المفطرات المعروفة، وصائم عن كل ما يمكن أن يفسد هذا الصيام، وخاصة الصوم الثاني أرقى على المستوى القلبي. يعني قالوا حتى باش تفكر في المعصية لا في رمضان، مجرد التفكير، لأن في الحقيقة هي قبل ما يرتكب الإنسان المعصية موجه فكرة هي يكون عادي لاباس عليه، يخرج حتى في التاريخ يشوف حاجة الفكر يتحرك، بعد شيء يجي السلوك تبعا للفكرة، شاف حاجة شاف كذا ساعات يتغير. ولهذا إن أنت لم تفكر في معصية لا يمكن أن تقوم بها. هذا هو الإحسان في الصيام. الإحسان في الصلاة مثلا إخوان إقامتها، وعندما نقول إقامتها الخشوع فيها، أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. يصبح الإحسان بهذا المفهوم مكاشفة، تجليات، ما كان شيخنا الفاضل ربي يبارك له يتحدث عليه، تسبح في الملكوت. ولهذا قالوا كلمة السائحون في الآية تعني الصائمون، والسباحة هنا ليس السباحة المادية التي نعرفها، لا، السباحة في عالم الملكوت، لأن الإنسان في رمضان يرتقي، وجعل رمضان للترقي الروحي. وأغلبنا إخواني ما زال يصر على أن يكون رمضان ارتكاز إلى الأسفل. الله سبحانه وتعالى وهو الخبير بنفسية عباده أهداهم، وأقول أهداهم شهرا لتنظيف دواخلهم، لتزكية نفوسهم، لتطهير قلوبهم، للترقي نحو الله عز وجل. شهر من 12 ماذا يفعلون هم في هذا الشهر؟ العكس تماما، يهتمون ببطونهم، يهتمون بكل ما هو مادي على حساب ما هو معنوي. هذا للأغلبية، لكن والحمد لله نحن نمثل الآن أقلية. عندما نجتمع في ليلة كهذه في مسجد كهذا نتذاكر ونستمع إلى الكلمة والموعظة الحسنة، فنحن نمثل الاستثناء مقارنة بالأصل اللي هم الآلاف اللي وينهم توا، وين تلقاهم. أما في مسلسلات وسبحان الله وكأن الإعلام، وهذا ضروري أن نذكره، ولا بد أن تكون سهراتنا حتى تؤدي نتائجها أن نبين فعلا خطورة ما يحدث من برمجة مقصودة في رمضان للإفساد. للإفساد بيتم معنى الكلمة، لأن يشوف البرامج هذه والأفلام هذه والمسلسلات هذه في أغلب القنوات وبدون استثناء يلقى أنها مبرمجة
بطريقة تبعدنا أكثر عن التقوى اللي هي الهدف من الصيام، وتبعدنا أكثر عن العلاقة الأسرية الحميمية الحقيقية بمثل هذه البرامج وبمثل هذه المسلسلات. هذا أمر يعني واضح، احنا علينا ننتبه له، ونحن مطالبون بحماية أبنائنا وأسرنا، والآية صريحة وهي تحملنا المسؤولية: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد إلى آخر الآية. احنا رانا مسؤولين على أولادنا، وقت اللي احنا نجيو للجامعة نصلوا وما يجوش، خاطر يلقاو أجواء متعددة تدعوهم إلى أن يفروا من كل هذه المجالس، مجالس الذكر. وينهم الأولاد؟ وينهم الشباب؟ كل واحد عنده فينا أولاده 16 و17 و18 ما نلقاوهمش. المعدل تو من 40 تقريبا ولا 35 وانت طالع. الإحسان هو هذا في الصيام، أن تفهم أنك مطالب شرعا بأن تحمي نفسك وعائلتك، بأن تقوي زادك الإيماني. شحنة في هذا الشهر تكفيك على امتداد السنة، إن كان صومك إيمانا واحتسابا، والنتيجة يغفر لك ما تقدم من ذنبك. الصيام لي وأنا أجزي به. قيل الجنة، والمفردات تفهم من السياق. ليس هناك أفضل من هذا الشهر على مستوى جمع الثواب والأجر. الحسنة ب10 أمثالها وتصل إلى 700 حسنة. أين نحن من فهم فلسفة الصيام واعتماد هذا الشهر للادخار البنكي اللي الحسنة فيه تصبح 70,000% بحسب عملية حسابية. الإحسان على مستوى هذا في العبادات، نجيو في خلق الله عز وجل آيات كونية تتحدث عن هذا الإحسان، يجب نعرفوها. أن الله لما صنع الله الذي أتقن كل شيء، هذا هو الإحسان، كل شيء أتقنه، وهذا يزيدنا إيمانا. وقت اللي نعرف وبحضورنا إخوة أطباء يعرفون مثل هذه الحقائق الطبية العلمية أكثر، وقت اللي نعرف اللي الدمعة في العين الغرض منها، وخاصة في الأماكن الباردة جدا، القطب الشمالي حيث تصل درجة البرودة 70 تحت الصفر، توصل القطب الشمالي، ويغطي واحد كل شيء بالصوف وكذا، ايديه بالقفازات، ما يخلي حد شيء، العيون ما تتغطاش. فمن حكمة الله الإحسان وإتقانا في الصنع أنه أوجد هذه الدمعة، أوجد هذا الماء في العين ليحمي العين من التجمد. وحد الله، هذا من عنده، أوجده فينا دون علم منا، نحن فقط نستجيب، تركيبتنا تستجيب للإرادة الإلهية، وهذا أمر لا بد من معرفته يزيدنا إيمانا. لما نعلم أن الإنسان في نوم، ودائما الأمثلة مرتبطة بالإحسان على مستوى الصنع الإلهي وإتقانه لمخلوقاته، صنع الله يؤكدها الذي أحسن، صنع الله الذي أتقن كل شيء. وعرفنا من الإحسان بالإتقان. الإنسان هو رجل، فما لعاب يجي في الفم ريقة، وإذا تكثر ممكن يشرك ويموت. شكون باش يسهر على العملية هذه والإنسان في حالة نوم؟ يأتي الإحسان على مستوى الإتقان في الصنع الإلهي للمخلوق البشري. شنو اللي يحدث؟ فما عضو يسموه لسان المزمار في الحلق، هذايا الوظيفة نتاعه هو حارس. ايش يعني؟ وقت اللي هاك اللعاب يجي باش يتعدى للجرجومة للقصبة الهوائية، هل الحارس هذا أمين؟ ايش يعني؟ يسكر القصبة الهوائية ويفتح المريء،
باش هاك اللعاب يتعدى للمعدة وما يبقى حتى شيء. هذا إتقان على مستوى الصنع. من يستطيع أن يشرف على عملية كهذه والإنسان في حالة نوم، والله سبحانه وتعالى يسهر على راحتك، يسهر على سير أعضائك، يسهر ويسهر. إنه إتقان على مستوى الصنع ورحمة إلهية متجلية في آيات الكون. وأبناؤنا إخوان لو علموا بمثل هذه الحقائق، لو درسوها الدراسة الفعلية لازدادوا إيمانا. ولكن نوعية الخطاب الذي نقدمه عموما هو خطاب لا نراه يشدهم ويستهويهم ويرغبهم في دينهم وفي سنة نبيهم. يتخذون لأنفسهم نجوما ديستار، الفنان الفلاني والراقصة الفلانية، وآخرهم اللي في البلاطوات كل ليلة ممثل لجمعية شمس الداعية إلى المثلية، وهو مثلي ويتبجح بذلك. المثلية يا أخواني ربما الكبار العلاقات بين جنسين، الذكور مع الذكور والإناث مع الإناث، هذه المثلية. أصبحت جمعيات تدافع عن هذا، ونرى البعض يشجع على أن تكون أمرا عاديا طبيعيا. لو أن برنامجا في قنواتنا تحدث عنها ببيان فسادها فهذا طيب. نحن لا نرفض الحديث عن مثل هذه البرامج والمواضيع إن كان الغرض منها إصلاحي. أما والبرنامج الذي أحدث الضجة وكان قنبلة فجرت العائلات، هو أن هذا البرنامج اللي جابه واللي يشجع على ذلك، بل ويعتبر أن الأب الذي لا يسمع لابنه كي يتعاطى المثلية هو المريض. الأب هو المريض وليس الابن. الأب هو المريض وليست البنت. فعلا وصلنا إلى مستوى خطير أن نرى فاحشة كهذه تصبح وكأنها أمرا طبيعي، تطبيع الفاحشة في أوساطنا وفي عائلاتنا، وهذا أمر لا مجال للسكوت عنه. هذا واجب. الآية تأمرنا به. الإحسان نعود إليه. مش عارف شوية مازال خذ وقتك يا شيخ. أيضا في بعض أمثلة أخرى حول الإحسان حتى في خلق الله المتعدد. عالم البحار اللي بقى 10 سنوات يبحث على حاجة شافها في أعماق البحر، سمكة كبيرة شافها وهي تتجه نحو سمكة أخرى صغيرة، فظن حسب قانون الغاب أن هذه الكبيرة ستفترس الصغيرة. ما جئت لها تقول لها حوت يأكل حوت وقليل الجهد يموت. ولكن فوجئ بشيء غريب. وجد هذه السمكة الكبيرة تتجه نحو هذه السمكة الصغيرة ثم تلين لها، فإذا بالأخرى تصبح ممرضة لها تزيل عنها القروح في الجلد بتاعها وتمرض فيها وكذا، والأخرى عاملة كيور يعني متفرهدة. بعد ما كملت روحت على روحها وكأن شيئا لم يقع. هذا في عالم البحار مع الأسماك. الحاجة هذه خلته يبحث 10 سنين، فاكتشف أن السمكة الصغيرة هذه تتغذى على هاك الطفيليات وهاك التقرحات وهاك النتونات نتاع الجلد نتاع السمكة الكبيرة. هذاك هو ماكلتها وهاك علاش تتغذى. والأخرى كيف هي قدمت لها هالجميل هذا وهالمعروف هذا، طبيعي أنها ستحافظ عليها مش تاكلها. هذا أمر لابد من اكتشافه وفهمه. هذا في قانون الأسماك في البحار. احنا كبشر تبع ساعات واحد يسدي لك جميل، أنت تقابل هالجميل هذا بالنكران. الله أسدى لك النعم، أنت تقابل النعم بالنكران وبالجحود.
أعطاك ما لا تتصوره من نعم، أين الشكر؟ الشكر على النعمة مع الله أولا ومع البشر. هذا في نفس السياق وهو يتأمل هذه المخلوقات رأى أخرى كبيرة تتجه يعني كيف نحو سمكة صغيرة، وإذا بها تفتح فمها الكبيرة هذه، تدخل السمكة الصغيرة في فمها وتنظف عملية تنظيف من الداخل للسمكة الكبيرة. الأغرب من هذا كله وحسب هذا البحث العلمي أنه شاف مجموعة من هذه الأسماك الكبيرة تتجه نحو أخرى يعني صغيرة، فتصطف بنظام، كل واحدة تقوم بالمهمة بتاعها بعد ما تكمل يعني عملية التمرير الدور تروح السلام عليكم. لا دزان ولا سياح ولا عراك، نظام الكل يخضع له في عالم الأسماك. أين نحن؟ تعالى أنا في رمضان يدازوا على الخبز، يزبط ياخذوا صخور. سبحان الله. إذا خليته بارد شوية قضية من نص نهار وأنت مروح هزلك بزيت التعب، لا يلزم تبرد بنص بساعة ولا كذا، يلزم الخبز صخور. وأحيانا بالصف وفي المدن الكبرى نساء ورجال ودزان على خاطر خبز صخور. وصياح وعياط وربما سباح. وكنت تشوفوا جمعة الأولى في رمضان في الأسواق على أبسط حاجة عراك ومشاكل. إلى هذه الدرجة تكون العلاقات. الإحسان كتبه الله على كل شيء، حتى على مستوى الحيوان في الذبح وفي القتل. الأمثلة إخواني كثيرة على الإحسان. أقول أنا فما صحابي حلم في الليل رأى الرسول صلى الله عليه وسلم، فإذا بالرسول صلى الله عليه وسلم في الليل في المنام يقول له اذهب إلى جار فلان بشره بأنه رفيقي في الجنة. رفيقي في الجنة مشى حب يعرف ايش هي الحاجات اللي يعملها باش يكون رفيق الرسول صلى الله عليه وسلم في الجنة. سألوا قال والله مش عامل حاجة كبيرة، لكن الناس الكل صلاة صيامي كيفكم راه ما شنو ازاي السر اللي نحب نعرفوه حتى احنا. أنا مش عارف فما نساء حضرات معنا ولا يستفيد. قالوا عندي امرأة، المرأة هذه مقلقة البشر وتعمل أخطاء وكذا، ولكن صبرت عليها حتى استقامت وتابت، فجازاه الله تعالى بالجنة. ما حبش يفسد أسرة. العدل ما دام هي ما كانتش في المستوى أنه يطلقها ولا ذلك، لكن هو ارتقى من العدل إلى الإحسان. وقلنا بكري الإحسان مرتبة أعلى، فلما ارتقى من العدل إلى الإحسان جوزي بجزاء الإحسان ألا وهو الجنة. احنا كدرس ناخذوه كعبرة في علاقاتنا بزوجاتنا وعلاقات زوجاتنا بينا. يصبروا علينا هم شوية ونصبروا احنا عليهم، وساعتها ما نقولش نقطعوا خبزة المحامين والقضاة احنا ماليش نقطعوا، لكن نقصد هناك الملفات اللي على طوال. تعرفوا إخواني، وقمت مدة فترة بخطب في الجانب هذا حول المشاكل الموجودة في المجتمع كالطلاق كالتدخين كالمخدرات، وإحصائيات حديثة تونس في الوطن العربي الآن أصبحت تتصدر القائمة في عدد الطلاق. شيء رهيب. كان يشوفوا الإحصائيات وخذيتهم بالأرقام والله حاجة مفزعة وتخوف. ده بمعنى الكلمة. راه وقت نقولوا حالة طلاق يعني عائلة دمرت، وخاصة في الوضع تو، وخاصة اللي عنده كام ولاد يدربوه باش يتلهى بالولاد. دي هو المرأة موجودة وهو موجود، وينهم الأولاد؟ انترنت مش عارفاش وهموم تتطلب للزوز موجودين ويلا بالله. الحديث في هذا يطول، اكتفي بهذا القدر خاطر معاش بكري والناس كلهم ان شاء الله نكونوا محسنين ايضا في سحورنا. نختموا بها في السحور، لانه من الاحسان في رمضان انك تتسحر وتتسحر في اخر وقت.
في آخر وقت باش تطبق السنة، لأن الإحسان ما هيش كان تجي في الواجبات، بل تأتي حتى بالسنن. ومن سنة الرسول صلى الله عليه وسلم أنه يتصحر في آخر وقت يصلي ومن بعد ينام ويعطي زاد حق الجسد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا. جزاك الله خير. جزاكم الله خير.